السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. نتاي الذكر اللي فوق اهو، تمام. النتاية عين حمرا على فكرة. الذكر في سنة احجام برضو. القص اهو، حجمه وصحة بسم الله ما شاء الله عليه. قص ما شاء الله عليه. تاني قص تحت اهو، ذكر ابن نصاص، حجم برضو وصحة بسم الله ما شاء الله عليه اهو، واضح اهو. وادي النتاية برضو عين حمرا برضو. الذكر ده ابن نصاص، ذكر ابن نصاص، احجام بقوا اكبر، تمام. بيجهزوا عشوش على فكرة. النتاية النتاية دي البينو، وادي النتاية ايه البينو برضو، تمام. ادي اهو الذكر اهو. ذكر بص يعني ابن نصاص، في احجام كويسة جدا، واضح حتى، تمام. معانا هنا قص كناري اهو. النتاية اللي هي الاورانج، مقص اورنجات. النتاية المشوشة اللي قدامي دي الذكر بتاعها اللي جوه، قص اورنجات برضو، احجام كويسة جدا. النتاية شوشة، الذكر اهو من غير. معايا قص تاني برضو، الذكر اهو، الذكر اللي جوه المصبح. ودي النتاية بتاعته، النتاية صفرا بس مش عين حمرا، عين سودا. ذكر مصبح، قصين تغريدة الله أكبر عليه. كناري ده أول شغل ليه، القص ده أول شغل، والقص التاني أول شغل اللي هو ده أول شغلهم بإذن الله. شغل، والقص التاني أول شغل اللي هو ده أول شغلهم بإذن الله. ذكور تصفير ما شاء الله يعني عليهم، ودول بيحضروا العيش، تمام. العين محلقة زي ما هو ده، العين محلقة اهو، واحجام بسم الله ما شاء الله، والنتاية مبننة اهي اهي. ذكر حجم بسم الله ما شاء الله. ودي اهي العين التانية اهي، عين محلقة اهي. ودي النتاية التانية اهي محلقة برضو. الاسترالي اي قص منه عامل 125 125 القص عامل 125 ان شاء الله نهائي. حاجات احجام بسم الله ما شاء الله يعني اهو. ده القص التاني، متعودين على كل حاجة. والكناري القص عامل 600، كناري القص عامل 600. القص التاني القص عامل 600 من الكناري. رقم التليفون للتواصل 011 42 63 24 32. رقم التليفون أخيرا 011 42 63 24 32. مكان المقطم، مكان المقطم، مكان المقطم.
طبعا حاجة بدون مشتملات طبعا. دي سلكات زي ما واضح. يبقى الاسترال لأي قص عام 125 نهائي، عام أحجام، والنيتشي ألبينو عين حمراء، والكناريا القص عام 600 أول شغل. رقم التليفون أخيرا 011 42 63 24 32. مكان المقطم. شكرا، سلام.